إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى فأي الفريقين أحق بالأمن يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى لفي الصحف صحف إبراهيم وموسى بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى ووهبنا له إسحاق ويعقوب والذي أخرج المرعى كلا هدينا فجعله غثاء أحوى من قبل ومن ذريته داود وسليمان سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى وأيوب سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من
تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى وإسماعيل إن هذا لفي الصحف الأولى وكلا فضلنا على العالمين صحف إبراهيم وموسى صحف إبراهيم وموسى सर से उतारना दो वर्ड करके पढ़ना है इसको بسم الله الرحمن الرحيم